قوة عسكرية مخيفة تسعى لبسط سيطرتها على جميع أنحاء الشرق الأوسط. تبدو في السرديات الأمريكية الرسمية وكأنها وحش أسطوري، كان ينظر إليه بأنه جيش كبير الحجم ضعيف السلاح بطائرات قديمة متهالكة تعود لفترة السبعينيات وغواصات ودبابات ضعيفة لا يعول عليه، إلا أنه في غضون عقود امتلك مئات الآلاف من الصواريخ الباليستية والمسيرات الانتحارية التي قلبت موازين الحرب الأوكرانية. في هذا الفيديو عزيزي المشاهد نستعرض لك تفاصيل وأسرار إحياء بوتين للجيش الفارسي من جديد. قيامة سلاح الجو الفارسي. يشكل سلاح الجو الإيراني واحدة من أضعف حلقات الجيش الفارسي لاعتماده كما أسلفنا على أسطول طائرات متهالكة تعود لحقبة السبعينيات مثل F-14 و F-5 الأمريكية وميراج F-1. لكن طهران على موعد لقلب هذا الوضع رأسا على عقب بالتزامن مع الحرب الروسية على أوكرانيا، حيث استغلت حصار بوتين وعزلته وابتزته للحصول على نخبة الأسلحة الروسية أخطرها هي المقاتلة المتعددة المهام سو 35 التي صممت في عهد الاتحاد السوفيتي وأبصرت النور في عهد روسيا الحديثة. هي مقاتلة من الجيل الرابع والنصف أو ما يعرف بالجيل الرابع بلس بلس، قادرة على حمل أطنان من الذخائر، حيث تمتلك 12 نقطة تعليق يمكنها تحميل ذخائر بوزن قياسي يبلغ 8000 كيلوغرام، ويمكن رفع الحمولة إلى 14,000 كيلوغرام عندما تقتضي المهمة، وبالتأكيد تؤثر حمولة الحد الأقصى على سرعة وارتفاع الطائرة وقدرتها على المناورة، حيث بمقدورها حمل صواريخ جو من طرازات مختلفة، لعل أخطرها هو R-74، وهي صواريخ قتال جوي يتراوح مداها حتى 410 كيلومترات، منها ما يعمل بنظام الإغلاق الراداري أو نظام الرؤية تحت الحمراء أو نظام تتبع الحرارة أو نظام القصور الذاتي. أما صواريخ الهجوم الأرضي أو الهجمات ضد الأسطح وقطع البحرية فتتسلح سو 35 بالصاروخ الشقيقان KH-25 و KH-27 الموجهان بالليزر والتسديد البصري أو التلفزيوني، ويبلغ مداهما 40 كيلومترا، إضافة إلى قدرتها على حمل 3 صواريخ كروز من طراز كاليبر المجنحة والتي يصل مداها إلى نحو 3800 كيلومتر. وهذه الصواريخ مخصصة لضرب الأهداف خارج منطقة السلامة كالتحصينات الساحلية والمدن ضمن المناطق المعادية وتدمير المطارات ومنصات الدفاع الجوي كما فعلت في أوكرانيا مؤخرا. تتسلح سو 35 بصواريخ مضادة للسفن أخطرها صواريخ KH-35 وصواريخ KH-59M الشبحية والمضادة للإشعاع، والتي تتجاوز سرعتها 4 أضعاف سرعة الصوت، بوسعها تدمير أي هدف بحري من مسافة 300 كيلومتر، أي حتى قبل أن يتم رصد الطائرة على رادارات القطع البحرية. أما القنابل فهي حكاية أخرى، حيث بمقدورها حمل 12 قنبلة حرارية عملاقة بوزن يصل إلى 12 طناً، قادرة على محو معسكرات وأحياء سكنية بأكملها، كالقنابل التي تعمل بتقنية التوجيه التلفزيوني كاب 500 وكاب 1500 كي وجي بي يو 500 تي، والقنابل التي يتم توجيهها بالليزر كقنابل كاب 500 دي وجي بي يو 1000، والقنابل الموجهة بواسطة الأقمار الصناعية من طراز كاب 500 SE. تمتلك سو 35 رادار المسح الإلكتروني السلبي من طراز إيرباس إي، الذي يتيح لها تتبع الحرارة وموجات الرادار والإشعاعات والاتصالات لطائرات الأعداء على مسافات تبدأ من 10 كيلومترات وحتى 400 كيلومتر. ونظام البحث والتتبع بالأشعة تحت الحمراء من طراز OLS 35 الذي يبحث عن الأهداف الأرضية والتحصينات ويرسم خرائط طبوغرافية ضمن نطاق 80 كيلومترا، والبحث عن الأهداف المائية العائمة ضمن نطاق 150 كيلومترا. كما تمتلك نظام الإجراءات المضادة الروسي L175M KBNM
وهو عقل الطائرة المدبر. ويعرف هذا النظام بأنه نظام فائق التطور وواحد من أقوى نظم الحرب الإلكترونية ونظم الحماية الذاتية لمقاتلات الجيل الرابع المعزز حاليا. للنظام إمكانية رسم الخريطة الإلكترونية الرقمية للتهديدات والأهداف المحتملة وتحديد طبيعة التهديدات وإحداثياتها، كما أنه المسؤول عن التحكم والقيام بعمليات التشويش والإعماء الإلكترونية عن طريق معدات التشويش الخارجية. قاتلة الشبح الأمريكية. درع سماء جديد يحمي الحدود الإيرانية من تهديدات المقاتلات الأمريكية والإسرائيلية، وهو من أخطر الأسلحة التي أهداها القيصر بوتين لطهران. منظومة S-400 الروسية، المنظومة الأقوى والتي تتربع عرش الدفاعات الجوية حول العالم منذ العام 2017 وحتى اليوم. ولS-400 قدرات هائلة وخطيرة جدا على أي هدف قد يقع في شراكها، فبإمكانها مراقبة 32 هدفا في آن واحد واستهداف 16 هدف منها في آن واحد، كما أن تفعيل المنظمة لا يستغرق أكثر من 14 ثانية لإطلاق صواريخها القادرة على استهداف الطائرة المعادية على بعد 550 كيلومتر. وبذلك تكون إيران خامس مشغل حصري لمنظومة الدفاع الجوي الأخطر عالميا بعد روسيا والصين وتركيا والجزائر. ذراع إيران القاتلة. منذ الحرب العراقية الإيرانية قامت إيران بتطوير برنامجها للصواريخ الباليستية حتى بات لديها قدرات تصنيعية متطورة كماً ونوعاً. وما يردع إسرائيل أكثر هو فئة الصواريخ الباليستية متوسطة المدى MRBM التي يصل مداها إلى 2000 كيلومتر. لكن أكثر ما يخيف الكيان من هذه الصواريخ هو ما كشفت عنه وكالة الجو فضاء الإيرانية في نوفمبر من عام 2022 أنها أجرت تجربة ناجحة لأول صاروخ إيراني فرط صوتي حلق في المدار الأرضي ضمن مسارات معقدة بسرعة تجاوزت 6 ماخ. ولم تكشف الوكالة عن أي تفاصيل أخرى، إلا أن تقارير غريبة ترجح أن التجربة كانت على صاروخ قائم 100 الباليستي، والذي تم تطوير محركاته مؤخرا بناء على هندسة روسية استحوذت عليها إيران من روسيا. وتضيف التقارير أن صاروخ قائم 100 متعدد المهام يمكنه حمل أقمار صناعية ووضعها في المدار، ويمكن استخدامه في أغراض عسكرية كحمل قنابل حرارية أو نووية أو كيميائية، فيما بات يعرف باسم الذخائر الإنزلاقية. عودة الجيش الفارسي. بعد أن فرضت الولايات المتحدة الأمريكية والدول الأوروبية وغيرها عقوبات على الحكومة الروسية عقب غزوها لجارتها الجنوبية أوكرانيا، دخل بوتين في عزلة دولية وبدأ يلم شتات حلفائه التقليديين كالصين والهند وكوريا الشمالية ودول آسيا الوسطى، وبكل تأكيد إيران التي تعتبر ولو شكليا سكينا مغروزة في خاصرة تل أبيب وعواصم منطقة الخليج والشرق الأوسط، التي تعتبر جزءا من تحالف تقوده الولايات المتحدة. إذا توجه بوتين لتوطيد العلاقات مع أخطر عدو للولايات المتحدة ودعمه بأحدث الأسلحة والتكنولوجيات العسكرية الروسية، لتكون إيران أداة تضييق على الولايات المتحدة يستخدمها بوتين عندما يشاء. وعلى الرغم من إدراك إيران لغاية بوتين من دعمها، إلا أنها لم تفوت الفرصة على نفسها في امتلاك أسلحة تحتاج إلى عشرات وربما مئات السنين لصناعتها أو شرائها في غير الظروف الدولية الحالية. وفي ذات الوقت قدمت طهران لموسكو مئات الطائرات المسيرة متعددة الأغراض لإقناعها بأن التبادل العسكري والتكنولوجي معها ليس خاسرا. وكانت روسيا قد استخدمت بالفعل مئات من الطائرات المسيرة الإيرانية من طراز شاهد 136 والتي تطير لعدة مئات من الكيلومترات وتدور فوق منطقة مستهدفة، ثم تنحدر إلى أسفل بحمولتها المتفجرة على البنية التحتية للطاقة في أوكرانيا. ونقلت صحيفة واشنطن بوست عن 3 مسؤولين حكوميين على صلة بنتائج استخباراتية معروفة لأجهزة الأمن الأمريكية والغربية الأخرى أن طهران تسلم حاليا تصميمات ومكونات رئيسية لموسكو لبدء الإنتاج الضخم لمسيرات كاميكازي الإيرانية بتعديلات روسية. وأنت عزيزي المشاهد، ما تقييمك لقوة الجيش الإيراني بعد امتلاكه هذه الأسلحة؟ وبرأيك
كيف ستواجه دول الخليج العربية الفزاعة الإيرانية بعد اليوم؟